السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. كيلو العادية و7 كيلو ده دراير. تمام. لبسك بتحطه يا باشا، بتقيس شبر فاضي كده فوق من سقف الحلة عشان تدي براح لللبس ان هو يعرف يتحرك. تمام. انت عارف طبعا الباب ده بيتفتح ازاي؟ ولا اقول لك؟ بص هو مقفول اهو، هتقوم فاتحه كده. تمام. لا في زرار ولا اي حاجة. تمام. تمام. اللبس بتحطه بتقيس شبر فاضي كده فوق من سقف الحلة عشان تدي بس براح لللبس ان هو يعرف يتحرك. تمام. ده درج المسحوق يا باشا. تمام. تمام. وده الداوني والزهرة والكلور، اي سوائل بتحطها هنا كده. تمام كده. وده مسحوق اضافي، عايز تحطه بتحطه، مش عايز تحطه ما تحطوش. ده بتاع البريوش هقول لك عليه دلوقتي. هتفتح كهرباء هنا، ده اللي بيفتح كهرباء وده اللي بيقفل. ماشي. هتفتح كهرباء وتظبط البرنامج بتاعك. البرنامج بتاعك بيتظبط من 3 حاجات اهو. الجنرال دوت ده اللي ايه اللي بيختار لك البرنامج ده، والكيرنج دوت اللي بيختار ده، والسبيشال اللي هو بيختار ده. تمام. يعتبر معظم شغلك كله بيبقى على الصفه دي. تضغط ضغطه كده تلاقي انا وريت لك اول برنامج القطن، ده اللبس الابيض. اي لبس ابيض بتجيبه على ايه؟ على القطن. طبعا انت البرنامج بتختاره هو اوتوماتيك، هتلاقي بيظبط لك الحراره والعصر. تمام. لو حابب تعدل فيها برضو بتعدل، هقول لك ازاي في الاخر. قطن لارج ده قطن الوان، اي الوان عندك اللي هو القطن. ميكس الخليط بتاعك اللي هو بقيه اللبس بتاعك. ماشي. الايزي كير ده اللي هو اللبس الخفيف، العبيان اللي بيبقى فيها ترتر او خرز بتغسلها على الايزي كير ده. الدفت ده اللي هو اللحاف. ماشي. لحاف بس مش المقصود بيه لحاف، المقصود بيه الحاجات التقيله زي الجواكت مثلا، البناطيل، الجينز، كبرتايه، دفايه، اي حاجه تقيله تغسلها على ايه؟ على الدفت ده. الارنج كير ده الصفه دي كلها يا باشا بتاعت الستيم ووش اللي هو البخار. تمام. الصفه الاربعه دول كده بتوع البخار. ماشي. ارنج كير ده اللي هو الغليان، لو انت حاجه عايز تغليها ولا حاجه وعايز تعقم اللبس. ستيم ريفرش ده اللبس عايز يتعمل له ستيم اللي هو الغسيل بخار، بس هتغسل بس. تمام. تغسل بس، هتقعد 3 ساعات تغسل بس. تمام. جنتل كير ده بيغسل برضه، بس بيغسل بدرجة حرارة قليلة. بيختار لك درجة حرارة قليلة، بيختار لك درجة 20. تمام. هو أي برنامج بيختار 40 و60 والكلام من ده البرنامج الوحيد اللي بيغسل ب 20. برضه بخار، غسيل بخار. ستين كير دوت برضه بيغسل بخار بس بيقعد 3 ساعات ونص، يعتبر شبه دورة كاملة. تمام. سبورت وير لبس رياضي، أي لبس رياضي. دايركت وير دايركت وير ده اللي هو اللبس برضه، وبيقعد قصدي بيختار درجة حرارة 20. تمام. ماشي. تمام. ده بيقعد ساعة و10 دقايق. تمام. الكويك 30 ده غسيل. مستعجل. ده غسيل سريع، ده بيخلص في نص ساعة. لو انت حاجة مستعجل عليها او حاجة ما هياش متوسخة قوي بتخلص في نص ساعة. تمام. الووش زائد دراي ده هتغسل وتشطف وتعصر وتجفف. تمام. لحد 7 كيلو. بس البرنامج ده الوحيد اللي هتختار فيه ال7 كيلو. 7 كيلو اللي هو الدراير، مش هتحط كمية ال10 كيلو. ايوه. الداونلود سايكل ده برنامج شطف وعصر. لو انت غاسل حاجه بره وعايز تشطفها وتعصرها، بتشطف وتعصر في 20 دقيقه تكون ايه؟ خلصانه. طبعا حضرتك بتختار برنامج واحد من كل ده، من البرامج دي كلها. حابب تعدل في الحراره بتعدل من كلمه التمب دي. في الحراره عندك بارد اللي هو الصفر دوت يعني بارد، و20 و30 و40 و60 و95. بلاش 95 قوي عشان تحافظ على الايه؟ على الكاوتشه دي. لانك انت لو اخترت درجه حراره عاليه هتلاقي الكاوتشه دي باظت. مره في الثانيه في الثالثه تلاقي الكاوتشه بعد فتره. فخليك ما بين ال 40 و 60 لو انت هتختار درجه حراره. تمام. كذلك العصر سبين دوت عندك ممكن تلغي العصر خالص اللي هو الصفر ده، يعني بتلغي العصر خالص 1400. تمام. او تقلل عدد اللفات او تعلي اللفات. البرنامج الاوبشن ده بتختاره امتى؟ لو انت اللبس مش عايزه يتكرمش قوي فبتقلل في العصر. تمام. عادي، مش فارقه بالنسبه لك، بتعلي براحتك زي ما انت عايز. تمام كده. ده حوار الغسيل. في حاجه تانية اسمها الستيم. الستيم دوت يا باشا اسف الدراير دوت 7 كيلو. بيشتغل ازاي يا باشا الدراير دوت؟ هتفتح، هتشيل طبعا نص الكميه اللي انت حاططها. الكميه بتاعتك 10 كيلو، بتشيل نص الكميه. نفترض انت حاطط 10 قطع يتغسلوا، بتشيل 5 وتحط 5. تمام. وتفتح كهرباء، وفي حاجه اسمها عندك دراي، زرار اسمه دراي. دراي ده بيشتغل نص ساعه، تمام، او ساعه او ساعتين. تمام. هو الدراير دوت فيه كذا اوبشن كده. الاوبشن الاولاني انك انت بتختار الوقت، بتحدد الوقت انت بايدك.
تمام. اللي بعديه دراير بدرجه حراره، يعني بيدخل درجه حراره في اللبس، بيعقم شبه اللبس شويه. تمام. بعد كده الدراير مكوه، حتى علامه المكوه اهي. المكوه دي يعني بيطلع اللبس شبه مندي، بدل ما انت تبخ القميص مثلا عشان هو يطلع على المكوى على هو طول. بيطلع على المكوه على طول. تمام. الدراير بدرجه حراره برضو بيدخل درجه حراره بس اعلى، مم. يعني 60 او 40، تمام. بيعقم درجه الحراره، تمام. بيعقم اللبس. اخر دراير ده دراير مجفف، يعني بتاخده تحطه في الدولاب على طول للتخزين، اسمه دراير تخزين، تاخده تقوم حاطه في الدولاب على طول. تمام. بتختار اي اوبشن من الدراير ده وتدي امر تشغيل، وتسيبها تشتغل خالص. خلصت تقوم فاتح شايل الكميه بتاعتك وحاطط الكميه اللي انت عايزها، وتحدد الدراير بتاعك اللي انت عايزه. تمام كده. ده كده يعتبر ايه الشرح. تمام. ده في درج المسحوق هنا يا باشا. تمام. تمام. وبتختار اي برنامج انت عايزه، وليكن مثلا القطن على حراره 60، وتدي امر تشغيل. تمام. تمام كده. يا اما في حاجه تانية ممكن بتعملها، في حاجه اسمها توب كلين. شفت البري ووش ده؟ بتضغط عليه كده 3 ثواني، هيطلع لك ECL ديت اللي هي دوره تنظيف الحوض. تمام. بدل ما تختار البرنامج ممكن دي تبقى دوره كامله ليه، وتدي امر تشغيل. بتغسل ايه مع ازازه تغسل وتشطف وتعصر مع ازازه الخل اللي انت ايه بتكبها. تمام. تمام. ممكن قبل الدوره دي في فلتر تحت اهوت بيتفك وبيتنضف. بيتفك ويتنضف ازاي؟ هو عامل زي غطا جيركن. تمام. هو عكس، بتلفه عكس عقارب الساعه. هتنضفه وتقوم ايه قافله تاني وربطه تاني. تمام. عملته تعمل دوره الخل بتاعتك كل قد ايه بقى؟ كل شهر. كل شهر. الدوره ديت كل شهر. ماشي. ازازه اللي هي اللتر الصغيره تحطها في درج المسحوق وتشتغل معاك. تمام ماشي. تمام. الله ينور. بس كده. الف شكر. ده يعتبر كده شرح مبدئي للغساله اللي هي ال 10 كيلو ودراير.